السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. والسؤال القدرات وهو عن الجذور. أوجد ناتج الجذور التالية بدون استخدام آلة حاسبة. معنا هنا في شرطة كسر موجود فوق في البسط الجذر التربيعي ل8 على الجذر التربيعي ل2 مضروب في الجذر التربيعي ل4 على هنا موجود في المقام 2 بتساوي كام؟ ومعك اختيارات. الاختيار الأول نصف، الاختيار الثاني 2، الاختيار الثالث 4، الاختيار الرابع 32. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك بدون استخدام آلة حاسبة. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة القدرات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أساسيات القدرات. موجودة مجموعة متنوعة من الأسئلة، وهذه طبعا مسألة جذور، موجود قائمة أخرى لمسائل الجذور وشروحات الجذور التربيعية والتكعيبية. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا البسط هو اللي هنبتدي ننظر إليه. هنا الجذر التربيعي ل8 مقسوم على الجذر التربيعي ل2 مضروب في الجذر التربيعي ل4. أيهما أبدأ، القسمة أم الضرب؟ طبعا هنا احنا بنمشي من على اليسار. هنا من على اليسار بنمشي. اللي قابلنا مين اللي قابلنا الأول؟ قسمة هي اللي هنبتدي نحلها. طب لو كانت الضرب كنا هنبتدي هي اللي نحلها من البداية. هنا القسمة. طيب هنبتدي ان احنا ناخد مين؟ هنقسم الجزء ده الأول. يعني هنقسم الجذر التربيعي ل8 على الجذر التربيعي ل2. وللسهولة هنكتبها بالشكل ده: الجذر التربيعي ل8 على الجذر التربيعي ل2. يعني معناها الجذر التربيعي شاملهم هنا ال8 فوق وال2 تحت. يعني إذا 8 على 2 يساوي 4، يعني إذا الناتج النهائي هيكون الجذر التربيعي ل4. يعني إذا الجزء ده كله عبارة عن جذر التربيعي الكام؟ جذر التربيعي ل4. فبالتالي شكل المسألة هيكون بالصورة التالية: الجذر التربيعي ل4 أهو مضروب في الجذر التربيعي ل4 على تحت المقام كام؟ 2. بقت الأمور هنا سهلة جدا وبسيطة. الجذر التربيعي ل4 2 مضروب في الجذر التربيعي ل4 2 تاني على هنا موجود 2. 4 في 4 4 2 في 2 ب4 على الاتنين يساوي الناتج الأخير كام؟ 2. طبعا هو الحل النهائي. نشوف الاختيارات بتاعنا هنلاقي إن بي هو الحل الصحيح. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.